كلشي كي راكي. Le 16 ديسمبر عمري ندير 41. اختي نحبك ونموت عليك، merci beaucoup رومانس عمري. منصوري حلفة زكي واسمه بغيتكم اختي. كي راكي ميرا؟ والله ça va حلوه، ميرسي عمري. ميرا حبيبه، من تزوجتي شحال قعدتي باش رفدتي؟ والخف شابه، ميرسي عمري، عندك قبول ربي يخليك. ميرا الحب تبيعي؟ والبرد راه عندكم هنايا، عندي دايرتها مورايا الشيرات في ستي مع اللي حامية الداخل هذه، شوفوا هذه دايرتها غير من مورايا ودرت هذا ال jogging تاعي. اليوم قلعت الصفوريه الشيرات، اليوم راني ب l'argenté جاني شباب. شوفوا هاد la parure en argent les filles، هادو ماشي des activités تاع الجوالات. محمد خويا ما نلعبش جوالات. شوفوا الشيرات c'est trop classe، فيها la bague، شوف فيها le bracelet، فيها في ال doré تاني، كاين في ال doré وفي l'argent. Voilà هادي la bague تاعي تاع فضة شريتها هذا شحال من عام من البلاد، وهادي الساعة étanche شيرات اللي بعتهم. La tenue هادي تفكرني بوا غير سكتي تعقلي شدنا بيهم هادو فايزه. ميرا العزيزة ميرسي عمري. Au moins 6 mois عمري. حبسي لي روحي تشوفي، روحي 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 هادي نبلوكيها تاع فرص عامة من السعودية، ودارت لي هنايا classe شابه الشيرات. تعرفي شحال نبغيك وانا تاني نموت عليكم حباباتي. شوفوا la bague elle est extensible شيرات، ما فيهاش les tailles، تحليها وتبلعيها كيما تبغي. شوفوا c'est fleur. انا كنت نموت على الابيض الشيرات، غير مي دخلت في هاد الارسي وليت كي غير الصفوريه الصفوريه. Moi sinon كنت نموت على الابيض. La montre عندي une pièce ولا deux pièces c'est tout étanche. هادي inspiration Rolex، une ولا deux pièces. Elle est à 40 euros la parure، 4 pièces بصح. فيها المنقوش شوفوا، فيها les boucles forme de fleur وجاية هكا الي راكم تشوفوا كيما الخاتم كي كريستال شيرات elle brille. فيها le tour de cou نجمي دير ركبتها سمينه، فيها داك le petit morceau de rallonge، وفيها الخاتم extensible تصغريها وتبلعيها كيما تبغي، وفيها la gourmette. 4 pièces à 40 اورو شيرات. اش بغيتوها هكا في ال blanc ولا في ال doré؟ عندي في الحانوت في ال doré الشيرات، كاين في الحانوت في ال doré argent الشيرات. انا ما نخدمش بزاف عليكم. Tu fais quoi à tes cheveux؟ غير les soins عمري، protéines kératine c'est tout. شعرك صبغلك بزاف من دوما ميلو غراميرا. ها شعرك فرغلك بزاف، ما فهمتش تريزور، ما فهمتش. فرغ لي انا شعري وين؟ Je veux dire لا لا، تعرفي شعري كي كان قوي لما كنت عزبه وراه فارغ هنا. لا عمري normal وراه فارغ حبيبتي. ها غير مي راني دايرة la main sur le côté. ها لا ما فراغليش. راني دايرة la mèche هكا، c'est tout. Des fois نديرها في الوسط، des fois نديرها هاك. ما فراغليش عمري. شعري كان قاوي الشيرات. انا مي كنت عزبه، كي كنت عزبه الشيرات كنت نقلع بهذاك المقص عند la coiffeuse جارتنا، هذاك المقص اللي فيه، هذاك المقص اللي فيه كي السنين الشيرات. Ah oui, en France, oui, bien sûr. En France, كاين en argent. Oui, elle est disponible. عندي هكا parce que j'ai ramené quelques pièces. J'ai ramené une série وقلت على بالي كي غادي ندير تاعي كاين بزاف اللي تبغي le blanc، c'est classe شيرات، و voilà، ça change شويه، ماشي غير صفر صفر صفر. و elle est magnifique، elle est pour tous les jours شيرات. هادي تعومي بيها، تحمي بيها، tu prends ta douche avec، c'est du acier inoxydable en blanc. البنات ماشي نحاس ولا فضة ولا، acier inoxydable en blanc. Voilà. وراهي مؤثرات، je veux dire de devant. Elle est classe، شابة. ها شيرة ديروا les photos هكا باش غير هكا ونحطها في تيك توك. هيا صوروني قارعوا. هيا روحوا. كاين في وهران بصح، كاين في وهران. اروح تشوف الخامز الالي، روح اروح. انا ما ندعيلكش على ميمتك parce que امك ما عندها، امك مسكينه ما كان علاه اللي جابت فرخ وطحان ورخيص وعره كيما نتايا وخامز وعره الرجال يا الخامز. ما نعدين باباك من عندنا من ال live تاعي، سمعتني؟ الا وهاد الكلمة نكرهها انا، امك ما نعايرهاش، انا امها الله يرحمها ويوسع عليها. بصح من voyou وخانز وعره zéro مقعور، امك ما نعايرهاش، انا عايرك نتايا. الله يخليك ميرا. شحال بدراهمنا؟ شحال la montre؟ Elle est la montre، elle est à 55 حبيبه. بصح الشيرات ما بقاوليش les montres، les montres بقات لي، بقاو لي زوج en argenté، fond vert، وحده fond rose، وحده كيما هكا ولا زوج. ما عنديش البنات هادو. Étanche تاع الماء جاي حمار واه خانز. ماشي بيا هذيك الكلمة، هذيك الطياحه بيا، هاد الطياحه تاع عمار الله يرحمها، c'est tout. جايح تعرف كره قدامي، انا ما على بالكش منين نولي راجل مع رجال كي تجي في قضية كيما هكا.